اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم اكفناهم بما شئت اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وتقبل توباتنا اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وتقبل توباتنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم اشف مرضنا ومرضى المسلمين يا شافي الأمراض اشف مرضنا ومرضى المسلمين يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها وسرها وعلانيتها اللهم اغفر لنا ولإخواننا اللهم اغفر لنا ولوالدينا اللهم اغفر لنا إخواننا اللهم أنت ربنا ونحن عبادك نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس اللهم أنت ربنا اللهم أنت إلهنا
الفردوس. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار اللهم احفظ بلادنا اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم ارزقنا شهادة متقبلة في سبيلك وفي ساعة القتال وفي غزوة الهند يا رب العالمين يا رب المستضعفين يا رب المجاهدين. اللهم ارزقنا حياة السعداء وأمتنا موت الشهداء. اللهم تقبل منا دعاءنا اللهم تقبل منا صيامنا. اللهم تقبل منا صلاتنا. اللهم تقبل منا صيامنا. اللهم تقبل منا صيامنا يا أرحم الراحمين. اللهم اهد إخواننا المسجونين بسجن الهندوس المشركين. اللهم اهزم الأحزاب اللهم اهزمهم وزلزلهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد